اليوم رح نحكي عن الشخير. شو هو الشخير؟ الشخير هو لما يمرق الهواء بالأنف والبلعوم وتكون المنطقة ضيقة. هيدا بيؤدي إلى ارتجاج بالسقف الحلق الرخو اللي هو بنقول له soft palate وبيعمل هيدا الصوت المزعج. شو أسبابه؟ أسبابه هي متعددة، من أكثر الأسباب هي مشاكل بالأنف أو بالبلعوم، يعني بيكون في انسداد بهيدي المنطقة. مثلا اعوجاج الغضروف وتضخم اللحميات، وعنده اولاد صغار في يكون عندهم ادينويد هايبرتروفي او تضخم باللحميات، واللوز بيكونوا مضخمين. التشخيص بيصير بالعيادة عند الطبيب، في فحص سريري المريض بيخضع له، وشغله كتير مهمة ان احنا نتأكد من المريض انه ما بيكون عم بيرافق هيدا العارض شيء اسمه تقطيش النوم، منا شغلة عابرة لازم المريض ينتبه لها. وهن عوارضها ببينوا من خلال النهار، بيكون المريض كتير نعسان، ما عنده تركيز مزبوط، وفي يؤدي لارتفاع ضغط الدم بشكل غير مباشر. العلاجات للشخير هن مختلفة، أكيد بنشوف نحن المشكلة الأساسية شو هي. إذا المشكلة بالأنف أو البلعوم عامة بيكون العلاج جراحي، وهون بنلجأ للنيو تكنولوجي اللي هي الليزر. وإذا ما كان عنده مشكلة بهيدي المنطقة أكيد بنخلي المريض يخفف وزنه، عشان هو من أهم الأسباب للشخير، أو بيغير وضعيته لما يكون نايم. نصيحتي للمرضى اللي بيعانوا من الشخير، إذا كانت مترافقة مع تقطيش نفس خلال النوم، لازم ياخدوها بطريقة جدية ويتابعوا مع الطبيب المختص.